Hello guys، اليوم جبت لكم une vidéo جديده. المهم انا فرحانة بزاف بزاف بزاف، ما نوصفش لكم الفرحة ديالي، حيت اليوم غادي نصور لكم واحد الفيديو، يعني غادي نوري لكم واحد الهواية من الهوايات الكثيرة اللي كاينه عندي، ولكن هذه الهواية هذه كتحمقني وكتسطيني. المهم بغيتو تكتشفوا شنو هي هذه الهوايه؟ راه يعني انا دابا خارجه، يعني راه لابسه حوايجي باش نخرج باش نصور لكم هاد الحاجة اللي غادي نديرها اليوم. المهم بقاو معايا باش تعرفوا شنو هي هاد الحاجة. Não se assusta, só mexe o bumbum. Put it in. I get to it when I turn it on. Gotta go over here when I turn it on. Too fast, left, go left, go left. With a nigga Não se assusta, só mexe o bumbum. I walk in the corner with the body in the door. Never saw the back when it looked like Pablo. This gon' make you feel your way. I told you to the door. You already know. You already know. You might get it, but I want É mais uma do leite. Eu vou I walk in the corner with the body in the door. Never saw the back when it looked like Pablo. This gon' make you feel your way. I told you to the door. You already know. You already know. I walk in the corner with the money on the floor. She might get it poppin', I might wait for it. I already know, already know. All I need is my baby, when I turn it on. You know how I get to it when I turn it on. Can't handle my baby when I turn it on. Too fast, let's go, let's go. With a nigga up, she up. Tell nobody, tell nobody. I might pull your flexing on these niggas like a rock. I might tell your girl you cute for probably let you go. Landing on the table, run that fucking walk. You know who the problem, baby, when I turn it on. O tambor só parou. You know how I get to it when I turn it on. Can't no other hater when I turn it on. Too fast, let's go, let's go. With a nigga Não se assusta, só mexe o bumbum. I walk in the corner with the body in the door. Never saw the back when it looked like Pablo. This gon' make you feel your way. I told you to the door. You already know. You already know. You might get it poppin', I might wait for it. All I need is my baby, when I turn it on. You know how I get to it when I turn it on. Can't no other hater when I turn it on. Too fast, let's go, let's go. With a nigga up, she up. I might pull your flexing on these niggas like a rock. I might tell your girl you cute for probably let you go. Landing on the table, run that fucking walk. You know who the problem, baby, when I turn it on. You know how I get to it when I turn it on. Can't handle my baby when I turn it on. Too fast, let's go, let's go. With a nigga up, she up. Throw it back, we look like Pablo. This gon' make you feel the way I told you. Give me more. You already know. You already know. I won't get it, gonna with the money on the floor. She might get it poppin' on my way. I might pull your guts and all these niggas like a rock. I might tell a girl if you a problem that she go. Landing on the table, run that fucking walk. You know who the problem, baby, when I turn it on. O tambor parou. I get to it when I turn it on. Can't no other hater when I turn it on. Too fast, let's go, With a nigga Não se assusta, só mexe o bumbum. I won't get it, corner with the body, المهم بالنسبة لي انا في العمر ديالي فاش يعني اول مرة اكتشفت فيها الموتور واكتشفت فيها زعما يعني ولا عزيز عليا باش نسوقو، كانت عندي 9 سنين. هذيك اول مرة نسوق الموتور بابا، كانت عندنا واحد الموتور سميتو فالكون. المهم كان بابا مورايا، ماشي كنت سايقه بوحدي، كان بابا مورايا، وهذيك اول مرة نسوق الموتور. يعني انا كنت كنعرف ليه مزيان، ما درت يعني حتى خطا، ما طحت ما والو الحمد لله. المهم هذيك اول مرة صافي اول مرة سقتو، اول مرة دخل لي الخاطر يعني، وليت كيعجبني نسوق الموتور بزاف بزاف بزاف. يعني كان كيعجبني السباق ديال الماطر، كيعجبني نسوقو في ال chantier ونكسيري به. المهم راه هادشي كامل راه وريت لكم في هذا الفيديو هذا، عبرت لكم على شعور ديالي تجاه الموتور. وبالنسبة للناس اللي كيعجبوهم الماطر يبانوا عندي هنايا في les commentaires باش نعرف واش غير انا بوحدي في البنات اللي دايرة بحال هكا ولا كاملين البنات. بالنسبة في العمر ديالي، المهم كيف ما قلت لكم اول مرة كنت سقتو كانت عندي 9 سنين، ودابا الحمد لله عندي 14 عام. اول مرة سقت الموتور يعني برات، يعني ديك الساعات كنت كنسوقو غير حدا الباب، وهذه اول مرة نسوقو في chantier. راه وريت لكم كلشي في الفيديو، وكنت فرحانة بزاف، يعني راه ما قدرتش نوصف لكم الفرحة ديالي صراحة. كنت باغا نكسر اكثر من هكاك، غير بابا اللي خاف عليا، خافني نطيح به ولا شي حاجة، لا داكشي هو قال لي تمشي غير بشوية. المهم راه كنت كنتمشى ديك الساعات ب deuxième وواحد شوية درت troisième. المهم راه كنت غاده به واحد الاحساس فاش كنت راكبه في الموتور، واحد الاحساس لا يوصف. المهم وتما كانت الطريق عامرة وكانوا بزاف الناس كيشوفوا فيا. المهم انا راه جاني التوتر ديك الساعات، stress. المهم واخا هكاك راه انا ما كنتش كنضحك بزاف، حيت راه زعما جدية خاصني نسوق الموتور واحد الحاجة. كيف ما قلت لكم كنت كنحس بواحد stress لي بزاف. المهم الناس كيشوفوا فيا وانا سايقه الموتور. المهم كنت مكسيريه بيه ديك الساعات، وكان بابا حدايا بالطوموبيل. ما كنتش ديك الساعات خايفة حيت كان بابا حدايا، يعني ما خفت ما والو. مهم بالنسبة للناس اللي بغاو المعلومات على هذا الموتور هذا اللي صرت منين خديته. المهم هذا راه ماشي شريناه، غير خديته باش صورت به. غادي نوري لكم فين كاين. المهم بالنسبة للناس اللي ساكنين في هو راه حدا المويسات كاين تماك واحد مول الماطر سميتو باموس. المهم هذاك راه كاين عنده هذاك الموتور، هو اللي سقت انا. بالنسبة للثمن ديالو الموتور جديد داير 1,020,000 ريال. هذا اللي سقت انا هو مستعمل، غادي يكون ناقص عليه. بالنسبة للناس اللي بغاو معلومات اكثر او لا بغاو يشريو، حيت هذاك الموتور للبيع راه يمكن لهم يمشيو عنده الا كنتو كتعرفوه. المهم هو راه كاين في طريق المويسات، بحال غادا الحسن الثاني، في طريق الحسن الثاني هو كاين تماك. المهم راه غادي يبان لكم هذاك الموتور اللي سقت انا محطوط تماك. وهنا غادي نكون وصلنا لنهاية ديال الفيديو، ونتمنى يكون عجبكم الفيديو ديال اليوم واكتشفتوا هواية من الهوايات الكثيرة اللي كاينه عندي. بغيت نقول لكم السلام عليكم، الى الفيديو الجاي ان شاء الله مع مغامرة جديدة.